شهود شو؟ على شو بصمت؟ والله ما بعرف، لك عم بيقول شهود وما شهود. هن حكوا بالباقي هو وهذا المحامي يعني؟ ايه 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 ها ها. ولك نعمة، نعمة، لك نعمة، تعي هون وليه؟ قولي لي على شو بصمتي؟ ولك على شو بصمت؟ ولك احكي لا تجننيني، جاوبي. مشان قعود. شو قعود؟ قال ما بتطلع له الورقة. شلون؟ شو عم تحكي؟ ليش؟ منين طلع لي بهالشغلة؟ قال بده. لك شو بده؟ بده سيف حد الضلالي، شو بده؟ بده يجيب شهود مشان يشهد انه قاعود مو خرج، يعني مو خرج يورث. يخرب بيته من حاله، شو انه ناقص وبالحرام. لك حتى ابن الحرام ما بيعمل هالعملة. وانتي ولا نعمة؟ ان شاء الله بصمتي له. والله يا خالتي جبرني. جبرك؟ الله لا يدر لك بركة، الله لا يوفقك يا نعمة. روحي روحي نلعب خلتي، روحي. اخ بس اخ لو كان هون، يا ريته كان هون. بس شو عليه؟ بيعرف حاله جردون، جردون بيسرق اللقمة وبيغط بالششامي وبالكهاريز. تره عليك.